السلام عليكم السي فقيه. كي داير؟ بخير؟ ماشي مزيان. تسمعني؟ كنسمعك، انت كتسمعني؟ بخير، لاباس؟ والله الا الحمد لله السي الفقيه، انت مزيان؟ فوقاش وانا نصيفط لك. باغا تزوج اخويا؟ ويا اخويا. اسماك الله. خالد السي الفقيه. خالد، خالد، شحال في عمرك؟ 25 عام. خالد، 25 عام، فين ساكن؟ اسبانيا. اسبانيا، عندك الاوراق؟ لا لا، ما عنديش. شحال باش طلعتي لاسبانيا؟ دابا واحد العام وعام و4 شهور. عام وربع ان شاء شهور، الله الله يسلمك. قريب نريقلوا الوضعية ديالنا. انت منين في المغرب؟ انا من الشرق، من العيون الشرقيه، بين وجده وبركان. وجده وبركان، متشرفين خويا. مشرف، شرف ليا السي الفقيه، الله يحفظك. الله يحفظك، تحياتي لك. خالد، 25 عام، اسبانيا، اش كدير في اسبانيا؟ خدام تما بعدا؟ خدامه، عندي الدبلوم ديال électricité، كنخدم به مرة مره، وكل المهم اللي جات الخدمة كما كانت. دابا خدام في الضوء، دابا حاليا خدام في الضوء. خدام في الضوء؟ اه، عندي الدبلوم ديال électricité. واخا، الله يسهل لك الامور. وانت دابا حاليا ناوي تزوج ان شاء الله، ياك؟ ان شاء الله السي الفقيه، علاش لا السي الفقيه. قول لي، ما الحمد لله ما كاين بعدا حتى شي بليه خايبة بعدا؟ لا لا، راه ال compte ديالي راه باين، راه كاين الناس كيعرفوني، ال compte ديالي sport، المحتوى ديالي اصلا sport. انا ما تقول لي لا كيعرفوني لا ما كيعرفوني، انا كنسولك انت واش كدير شي مصيبة كحلة، قولها. لا لا السي الفقيه، والله ما كندير شي حاجه، الحمد لله. الحمد لله. ما تقول لي لا الناس لا والو، كنقول انا نثيق فيك انت. الله يحفظك السي الفقيه. قولي لي اخويا خالد، كتصلي شوية ولا والو؟ الحمد لله، الحمد لله، الصلاة دائما معنا، الحمد لله. الله يبارك، مزيان انك كتصلي ديما، راه الحمد لله سيدي ربي ما غاديش يخليك، ان شاء الله دائما غتكون الامور ميسرة ان شاء الله بينا، وغادي يسلك الله في الوريقات. ان شاء الله السي الفقيه، ان شاء الله، حنا صابرين الحمد لله. ان شاء الله بينا، انت وجهك وجه باين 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 ولد الناس. الله يحفظك السي الفقيه، شكرا، الله يعطيك الخير السي الفقيه. كاع هادو كيكونوا حجبانهم ملاقين كيكونوا دراوش. الله يحفظك السي الفقيه. قول لي انت يا دابا حاليا ما عمرك خطبتي؟ ما عمرك بغيتي؟ ما عمرهم بغاوك؟ لا لا، وراك عارف السي الفقيه، 25 عام، عاد ناويين نديروا ان شاء الله شي حياة جديده. والله يسر لك، الله يسر لك. وهاد المراة اللي كتقلب عليها باغي تتزوج بها، شحال بغيتي يكون في عمرها ما بينه وبين؟ والسي الفقيه، وإلا كانت كبير عليا بواحد العام ولا يعني من 20 حتى ل 26 هكا 27 ماشي مشكل. منين؟ من 20 ل 27. من 20 حتى ل 27 عام. ولا كانت مطلقه؟ لا السي الفقيه، مع احتراماتي للنساء اللي مطلقين، مع احتراماتي ليهم، pero وقلنا لك انا سولتك، انا ما تبقاش تعترف، لا تبقاش يعني تستشهد ليا ولا تستدل ليا. انت اللي غتزوجها من حقك، انت ما عمرك ما تزوجتي، من حقك تاخذها ما عمرها تزوجت، ماشي مشكل. الله يحفظك، الله يحفظك. باش نبقاوش نطيحوا نكذبوا. انت عازب، غتاخذها عازبه. آه، الحمد لله. ايوا صافي، ما مالك ما تاخذهاش عازبه؟ مالك؟ شنو اللي غيفوت هذاك اللي عادي، وهذيك اللي ما فين تزوجت غادي تاخذ اما واحد ما عمره ما تزوج حتى هو، ولا يجيب لها الله حتى هو شي واحد ما عمره حتى هو تزوج وطلق، كله ورزقه. انت بغيتيها عازبه بحالك، من حقك، ما قلتي حتى شي حاجه. الله يحفظك. قول لي، والمواصفات ديال هذه المراة اللي كتقلب عليها؟ المواصفات تكون تحترم راسها وانسانه درويشه، يعني نتعاونوا انا وياها على الزمان ونكونوا اسره كذا، صافي هادشي اللي كاين. تعاون انت وياه على الزمان وتكون انت وياه اسره، مزيان. واخا، معنا محمد خالد، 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 خالد بن الوليد، خالد 25 سنه، ساكن في اسبانيا وما عنده حتى شي بليه الحمد لله، ومنور تبارك الله، ما شاء الله عليه، الله يحفظه. يا الله طلع عام وشي حاجة دابا خدام تبارك الله كيتقاتل، يا الله طلع بعام وشي حاجة لاسبانيا، ودابا ما عندوش الاوراق كاي انسان ما طلع هنا لاوروبا ما عندوش الاوراق، وكيصلي. اهم حاجة انه شاب نقي وكيصلي، هذه اهم حاجه. وبغى شي بنت الناس تكون حتى هي بحال وعمرها تزوجت ويكون في عمرها من 20 حتى 27. كاينه شي اخت هنايا باغا تزوج بي تكتب لي انا، الا كانت شي بنت الناس من 20 حتى 27 وناويه تزوج به على سنة الله ورسوله، ونطلبوا الله تعالى يسر لهم، تكتب لي انا نطلب. امين امين السي الفقيه، الله. يلا، الا كان شي اخت هنا مهتمة بالاخ عزيز. او خالد، خالد كتب لي انا نطلع. نشوفوا هاد التعليقات اللي عندنا هنايا، نشوفوا هنا التعليقات اللي عندنا هنا. شي وحده من 20 حتى 27، شي اخت من 20 حتى ل 27 سنه، من 20 حتى ل 27 سنة تكون مهتمه. بلاتي نبلوكي واحد ال compte هنا كيديروا داكشي معايا. وحده كاتبه هبه ودايره ال profil زرق، مصوره شي قلع في ال profil، وعندها 20 abonnés، وكتقول لي طلعني طلعني. هذه راه باينه، هذه باينه، باين شي بيتبول طالع باغي ينبح. بعدا دابا هذا غادي نشدو، بعدا ندير ليه فليطوكس هنايا في التعليق باش ما يبقاش عندي. هكاك هكاك. كيسحاب دابا انا كيسحاب لهم انا جاي من الزهرة ولا من عطارد ولا الزحال، رانا انا في كوكب الارض. بغى يقولبني دابا، ما بغى يقولبني دابا. مسكين، لا اله. بغينا شي ولد الناس، بغينا شي بنت الناس لهاد ولد الناس، تكون من 20 حتى 27 سنه. خويا خالد، كاينه شي اخت مهتمة هنايا تكتب لي انا. عاود اخويا النداء ديالك رايح المهم، خلينا نشربوا شوية دابا، راني شحفت. خالد 25 عام، كاين في اسبانيا، خدام على راسي، الدبلوم ديال electricidad، الحمد لله ما كاين حتى شي بليه وكذا، وما عنديش الاوراق، الحمد لله ربي يسر، وكنقلب على شي بنت الناس اللي نكونوا انا وياها على الخط كما نقولوا، نتعاونوا على الزمان، وهذه هي، لا اقل ولا اكثر. الله يسر لك. اللي مهتمة بخويا خالد كتب انا. نطلع واحد السيدة هنايا بانت لي راه معقوله، ونطلب الله يسر لك. حنا تشوف، حنا نطلب الله تعالى يسر لك الامور ويدير لك اللي فيها الخير. امين. انت بنتي لي ولد الناس، انت بنتي لي ولد الناس، وسيدي ربي غادي يلاقيك مع شي بنت الناس ان شاء الله. ان شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم. ما جيتش bloque bloque. يلا شوف الا كان شي بنت الناس هنايا مهتمة بخالد تكتب انا. اللي مهتمة بخالد تكتب انا. اللي مهتمة بخالد تكتب انا. اللي مهتمة بخالد تكتب انا. خالد في اسبانيا وخدام على راسو، حاليا راه ان شاء الله باذن الله راه قريب ان شاء الله يسر لي الله في الوريقات، الله يسر لي الامور، طلب الله تعالى يسر لي. دابا راه حاليا ما عندوش وراه خدام وباغي يتزوج بنت شي بنت الناس. الا كان شي اخت مهتمة به تكتب انا. الحمد لله انه كيصلي ونقي، ما عنده حتى شي بليه، ما عنده حتى حاجة، هذه اهم حاجه، وكيقلب على شي بنت الناس في الحلال. الا كنت اختي مهتمة بخالد تكتبي لي انا. اللي عنده من 20 حتى 27. شوفوا هاد التعليقات هادو، شوفوا هاد التعليقات هادو. الا كانت شي اخت هنا مهتمة بخالد تكتب لي انا. الا كانت شي اخت هنا مهتمة بخالد تكتب لي انا. يلا نشوفوا هاد التعليقات، نشوفوا هاد التعليقات. طلع يا اختي. السلام عليكم. السلام عليكم. كي دايرة بنتي؟ بخير؟ لاباس الحمد لله. تسناني واحد الدقيقة نقدر نعمل كاميرا حيت كنت شوية في البيت. دقيقة؟ المهم هي نعمل كاميرا ونجمع شعري باش نعمل واحد الفولار ونطلع. على انت الفولار دايرة في ال profil باش ديريه؟ الا حيتاش انتينا مرة كتكون خصكم لا لا لا، انا ما دير، الا ما كنتيش كديري الفولار كاع ما تنافقيني هنا. انت ما درتيش لا، أنا ما كنعملش. وانت الله ما كنتيش ديري الفولار غديريه للفقيه. الله يا ايوا عليك انت كتقول عليها شي حاجة. انا ما كنقول والو، كنقول طلعي على طبيعتك، ما كديري الزيف ما ديريش. يلا بنتي سربينا الله يرحمه، يدير عندنا الناس قيمة كيتسناو. المهم راني شادك هنا، ديريها ولا ها الجباد باش تعرفي. ها انت شتي في راسك فين كاينه؟ ها الفار ديال قطر 2022. يلا زيد باش ندخل عندك تما كاع حتى ال profil هادي ما عندك فين تهربي. ها non non non، ما نهرب ما نهرب. انا عا قلت لك، انا راه انا شوف، انا خامج في عقلي وكنبغي الناس يكونوا زوينين، واللي زوين يديني بحوايجي، واللي بغى يتزريط عليا راه كنقضي عليه، كنرش عليه فليطوكس. OK يلا دابا ها هي الكاميرا غنفتحها. لا، صباح كنت ناعسه. مسحي الكاميرا، حيت فيها المرقه. OK، دابا فين مزيان. ساكنة بنتي؟ انا كنسكن في اسبانيا. فين في اسبانيا؟ في مالاغا، في اندلسيا. انت زايدة تما؟ لا، ولكن جيت ملي كانت عندي 17 سنه. وانت منين في المغرب؟ أندلسيا. شكرا، مرحب، شكرا، حفظك الله ورعاك. طلعتي مع هذه الحوته، الله ناري. يجزيك. كنت ناعسه وجي واقي ضفه. لا، وجهك وجه الخير. OK، شكرا. طلعتي على قبل خالد؟ Sí. انت عندك الوراق؟ عندي جنسيه. عندك جنسيه، واخا. و كاش كديري في الحياه؟ خدامه؟ اش كديري؟ ماما ديالي خلت لي واحد ال tienda، انا اللي كنبيع فيها. اش دخلت لك؟ واحد، بحال نقول لك، واحد الحانوت كنبيعوا ديك المسائل ديال المغرب، الحوايج ديال المغرب. اه، عندكم بازار؟ بازار الكلامية. بازار، مزيان. وكديروا فيه كل شيء، اتاي، برارد؟ لا، الحوايج. الحوايج، واخا، الحوايج. وشحال في عمرك؟ 26. وانت فايته تزوجتي؟ لا، عمري. يلا هضر معاه، قول لها الو. انت كتشوف كتقرنص فيا زعما، هضر معاه. السلام اختي، مزيان؟ كلشي بخير؟ سلام اخي، الحمد لله. كيف كلشي تكون الامور فينا؟ مزيانه، الحمد لله. انت الحمد مزيانه لله. اختي؟ ربي يخليك. الله يحفظك. ربي يخليك. المهم اختي، انت ناوية شي حاجة اللي معقولة ولا المهم؟ اخي ديالي، عليها شي طلعت وبينت وجهي شحال د الناس. هذاك الشيء اللي طلع هنا وبين وجهه راه انا نقول لك المهم. واحد القضيه، انا منين شفتها، انا باش نعطيك، انا عندي تجربه. انا شوف، شوف، انا طايب في هادشي ديال اللايفات وهادشي، طايب فيهم وكنعرف، وليت كنعرف بما كيطلع، كنعرفو، كان غير كنعرفو. دابا انا هاد السيدة بانت لي معقوله، انا نعطيك بالدار بال garantie. شكرا. والله يحفظك السيدي. غير هي اخي ديالي، انا ساكنة مع الوالدين ديالي، المهم مع ماما، ماشي مع بابا الله يرحمه، وساكنه ماما وخي الكبير، ولكن باغية نبقى هنايا حيت الخدمة ديالي هنايا في مالاغا. فهمتي شنو بغيت نقول لك؟ واه اختي، فهمتك اختي. حنا الا تفاهمنا ما يهمش يعني فين تسكني ولا فين نسكن انا ولا يعني ما يهمش، فهمتي؟ Sí، معناتي نعرف القضية شوية صعيبة ديال الكرا. ماما شاريه دار فيها جوج ديال، كنقول لك، جوج ديال الطبقات عايشين فيها، وتا ولا تزوجت تقول لي ماما ممكن تبقى عايشه معنا، ما عندها حتى مشكل، حيت بغيت نبقى قريبه لينا. يعني ما يعني انتم ما عندكمش مشكل، يعني الراجل يسكن معك في الدار كذا، الدار ديالكم، المهم يكون غير حيت ماما بوحديتها، انا بغيت نبقى معاها. فهمتك اختي، ما عنديش مشكل انا في هذه القضية اختي، حيت كلشي بالمكاتب. يعني الا كانت يعني تبقى بغيتي تبقى حدا الوالدة ديالك وكذا، الله يحسن العوان، بنادم عنده الوالدة ديالو كذا ما يقدرش يسمح فيها كذا، يعني مزيان، فهمت اختي. ولكن المهم هذا هو الاختيار ديالنا، مزيان يعني ما كاينش. والوراق ماشي مشكل، الانسان ملي كيتزوج كيقدر يدفع. الا كانت شي حاجة انا نقدر نعاونك فيها، راه هذوك حاجة عاديه، الوراق والفاتوره. الله يحفظك اختي، شكرا ماما بزاف. فقط. المهم انت اختي ما يعني كتمشي بشعرك هكا عادي، ما عندكش حجاب ولا ما كديرش؟ انا ما كنلبسش الحجاب انا. ماشي. كنمشي. الحمد لله، وصافي الصدق، هي هادشي اللي كاين. ما عندكش شي شروط اختي؟ انت عندك شي شروط ولا؟ الانسان يكون قادر يخدم على راسو، ما يكونش ديك الانسان معكاز، يكون عارف بلي ان غادي يبدا واحد العلاقة مع واحد الانسانة الا وهو خصو يزيد لقدام وخصو يكون موقد على راسو وعلى داك البنت اللي تكون معاه. ولكن حتى انا ما بغيتش نجلس من الخدمه، حيت انا عارفه بلي ان الامور شوية صعيبه، الانسان باش يتعاون مع بعضياته. لا اختي، بنادم خصو دائما يحس بالمسؤوليه، سواء مزوج سواء ما مزوج، خصو يحس بالمسؤولية مهما بنادم جا لهاد الغربة اصلا. يعني à part تزوج، يعني تسكن راسك وتخلص كراك وكذا وكذا، بزاف ديال الحوايج، يعني راه كتكون اصلا دوز stage، وملي كتزوج راه كتزيد تعمق اكثر. داكشي اللي كاين، الانسان معاونة ضروريه. المهم هو خص بنادم يحس بالمسؤوليه. وثاني حاجه، ما يهمش المراة والراجل يخدموا بجوج، غير خص تكون بيناتهم الثقه، فهمتي؟ لا الراجل طايق في المراة والمراة طايقة فيه، ويخدموا، ما كان حتى problème، فهمتي؟ داكشي اللي كاين. هادشي اللي كاين اختي، المهم سير على ما يكفي. OK، راه حشمت دابا. وانتيا عندك شي شروط، عندك شي شروط تقوليهم لي؟ شنو؟ انت عندك شي شروط غتشرطهم عليه ولا عندك شي؟ لا، انا قلت لك في الاول، غير انا ما نقدرش نبدل فين انا، حيت انا اللي شافره الحانوت، البازار ديال ماما، يعني انا اللي كنخدم فيه وخصني نبقى فين كاينه انا دابا ساكنه. انت فين كاين انت؟ انا كاين في مدريد السي الفقي دابا. مدريد، مالاغا بعاد؟ شويه. شويه. واحد، المهم مدينة دابا واحدة. المهم يكون داز الفيليل. هذاك الشيء اللي كان السي الفقي. الفيليل داز. بالنسبة لي انا si. صافي داز. هي قالت لك si، هي قالت لك si يا سيدي. عفريت، عندك الزهرة العفريته، عندك الزهرة العفريت. الله يحفظك السي الفقي. الله يلا، ما شاء الله ما شاء الله، وكيحشم حتى هو كيحضر الرويسه وكاك هكا هكا هكا، تبارك الله تبارك الله، يحفظك. امين السي الفقي. الله يسر لكم الامور. امين. انا مولف شوف، انا مولف دائما الناس والله الا عجبتوهم، او انا من واحد الناس انا بعدا عجبتوني وبزاف، عجبتوني بعدا، يعني فيكم الحياة، فيكم الحشمه، فيكم الوقار، يعني الحوايج اللي خصهم يكونوا ما بين الازواج، والحمد لله هذه شفتها فيكم وانا عجبتني صراحه. وانا غندير واحد التصويت مولف كنديرو، اللي طلع couple اللي طلعوا، اللي عجبهم هاد ال couple وبغاهم ان شاء الله يكونوا مزوجين يصوت في ديك الابتسامة اللي دايرها هذيك. شوف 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 شحال من واحد دار لكم ها، وشحال من واحد دار لكم. Vale. يلا نشوف. انتم تبارك الله، اوي هاي هاي كلشي ديرها. انا قلت لكم راه الناس حبوكم وعشقوكم، ونطلبوا الله تعالى يسر لكم الامور، وغادي نقراو هاد سورة الفاتحة باش سيدي ربي يبارك فيكم. امين يا رب. ان شاء الله. وهزوا معايا يديكم باش سيدي ربي يسر لكم الامور ويوفقكم. اجي بعدا، انت والديك فين كاينين؟ المغرب السي الفقي. وانت والديك؟ معايا ماما، حنا بابا الله يرحمه. بابا الله يرحمه، وماما كاينه، الله يخليها لك والله يمتعك برضاها والله يمتعها برضاك والله يخليها لك بركة. اسيدي بسم الله، نقراو سورة الفاتحة نتبركوا بها ونطلبوا الله تعالى يجمع هاد الناس في الحلال ويبعد عليهم كل حرام يا رب العالمين. اسيدي هزوا معايا يديكم. فين مشيتي يا سي؟